الحمد لله رب العالمين. يا رب قلوب العباد بيدك وأرواحهم في قبضتك، والسماوات والأرض ممسوكة بقدرتك، وأشهد أن لا إله إلا الله الكبير المتعال الذي لا تأخذه سنة ولا نوم وهو على كل شيء قدير، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله. أوصانا أن نعمل وأن نجتهد طوال الحياة، فهو القائل صلى الله عليه وسلم: إن قامت الساعة وفي يد أحدكم فسيلة فإن استطاع ألا يقوم حتى يغرسها فليفعل، صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فيا أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، إن من أعظم الأمور التي ينبغي أن نعالجها في حياتنا وأن ينظر الواحد إلى نفسه أين هو من قضية الإصلاح، من قضية الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. ربنا سبحانه حينما بين في كتابه أن أهل الكتاب عندهم في التوراة والإنجيل صفة نبينا صلى الله عليه وسلم، عندهم صفته في أول هذه الصفات. قال الله عز وجل: الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر. يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر. إن الداعية والمصلح في حياته يواجه مشاكل وخطورة حينما يدعو إلى ربه، حينما يأمر بالمعروف، حينما ينهى عن المنكر. وليس هذا الأمر مقتصرا على الدعاة، بل أنت داع إلى الله عز وجل في مكانك، في بيتك، مع أسرتك، في عملك، مع جيرانك، في كل شيء أنت داع إلى الله عز وجل. ولكن هناك شيئا ينبغي أن نقف عنده. الذي يدعو إلى ربه ويصلح، أنت عايز تواجه، يجد عنفا أو يسمع كلاما لا يعجبه يصده حينما ينهى، وليس حينما يأمر. أو قل إذا نهى يجد مشاكل أكثر من الأمر. بمعنى الناس يحبون من يدلهم على الخير في قضية الأمر. الصلاة كويسة، صوم اثنين وخميس، قم بالليل، اقرأ القرآن، حسنات، أحسن إلى جيرانك. لكن تعال انهى عن المنكر الذي يفعله، لاقي الأمر اختلف تماما. فيجد الداعي إلى الله عز وجل والإنسان اللي بيصلح بيجد عنفا أو مشاكل حينما ينهى أكثر منه حينما يأمر. تعال أقول له النهاردة الاختلاط حرام، ما ينفعش. الربا حرام، مش يمشي معاه، في شيء في صدره تعبان. الرشوة حرام، لا، هو عايز دايما نقول ايه اللي موجود، اعمل كذا، صلي، صوم، احسن، تصدق. لكن قضية النهي عن المنكر لا تعجب الكثيرين. ولذلك بعض الدعاة لجأ إلى هذا الأمر اللي هو قضية الأمر فقط، وترك جانب النهي، فتشوهت الدعوة. تشوهت الدعوة. انظر أنت في بيتك حينما تأمر زوجتك بالصلاة أو كذا أو كذا، أو أولادك، وحينما تنهاهم عن شيء منكر، وانظر إلى الفارق.
لذا ينبغي أن يكون هناك توازن في هذا الأمر، قضية الأمر المعروف والنهي عن المنكر، وأنه ينبغي أن تواجه في مشاكل وفي دعوة وفي رفق وفي لين، لا بد أن تفعل، لكن ليس معنى هذا أن تتخاذل، أن تترك النهي عن المنكر حتى ولو وقعت في المنكرات فأمر وانهى، وتكلمنا عن هذا كثيرا. ينبغي أن تدعو إلى الله عز وجل في جميع أوقاتك، لا ينبغي أن تسكت. حاول أن تنكر المعروف قدر استطاعتك، تنكر المنكر قدر استطاعتك ولو بقلبك، وذلك أضعف الإيمان. أنبياء الله عز وجل، هذا الأمر حينما تنظر في كتاب ربك تجد أن قضية الخوف من النقد كانت تصد الناس. يقول لك يا عم أنا لو حبيت أواجه الناس أقول له ده حرام هسمع كلام هيضايقني، الناس هيقولوا كلام هيتعبني. فقضية الخوف من نقد، من انتقاد الناس لك، جعلت بعض الناس يتوانى ويتكاسل. يا عم الناس هيقولوا لي 1 و2 و3 و4 ومش هيعجبهم الكلام ده، ومحدش بيعجبه، الناس ماشيه بمزاجها فبيرجع. هذا الأمر وجد حتى عند الأنبياء. يعني موسى عليه السلام قال رب إني أخاف أن يكذبون، خايف، ويضيق صدري ولا ينطلق لساني فأرسل إلى هارون. فربنا قال له لا، ما ينفعش الكلام ده. قال كلا فاذهبا بآياتنا إنا معكم مستمعون. قال كلا فاذهبا بآياتنا إنا معكم مستمعون. ما ينفعش تنزل ترجع تبقى خايف من كلام الناس، مش هتقول حرام وحلال. القضية دي خد بالك منها، قضية الانتقاد اللي انت خايف هيرد عليك يقول لك ايه. قال الله عز وجل لنبيه ليبين هذا الأمر أن أكثر ما يصد الداعية والمصلح عن قضية الأمر معروف الخوف من كلام الناس. ولا يحزنك قولهم، ما تعملش حساب للكلام اللي بيقولوه. إن العزة لله جميعا ولا يحزنك قولهم. فعلا بيضايق، فعلا لما الناس تتكلم عليك كلام مش يعجبك بتزعل وصدرك يضيق، نعم بيحصل، نعم. وربنا قال للنبي صلى الله عليه وسلم قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون، احنا عارفين إنه ليحزنك الذي يقولون، يقول لك ساحر وكذاب وشاعر وعملوا من عنده القرآن فإنهم لا يكذبونك، ما تزعلش، ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون. طب صدرك ضاق من كلام الناس ومتضايق ومش عارف، ربنا يشرع لنا الحل. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. يبقى قضية الخوف من كلام الناس موجودة، ورب العزة سبحانه بينها في كتابه. احنا خايفين لا يقولوا ويخليك ترجع وتبطل وما تقولش حلال وحرام. قال الله لنبيه صلى الله عليه وسلم في سورة هود عليه السلام فلعلك تارك بعض ما يوحى إليك. انت مش هتقول للناس ربنا قال ايه؟ لعلك يا محمد ستترك بعض ما يوحى إليك وضائق به صدرك. ليه؟ أن يقولوا، انت خايف عشان يقولوا كده؟ أن يقولوا لولا أنزل عليه كنز، هم عايزين حوارات بيخترعوا، أو جاء معه ملك فبين له ربه المهمة. انت مش إلك دعوة بالكلام ده، إنما أنت نذير. قول بس إنما أنت نذير والله على كل شيء وكيل. يبقى قضية الخوف من كلام الناس حينما تدعو ينبغي ألا تزعجك وألا تقلقك، فأنت تسير في اتجاه الأنبياء في طريقهم.
أنت تسلك مسلكهم، فلا تخف ولا تحزن حتى ولو كنت مقصرا، لا تخف ولا تحزن. لأن هؤلاء الصادين المعوقين اللي مش عايز يستجيب لكلام الله وكلام النبي صلى الله عليه وسلم، مش عايز حد يقوله حرام وحلال، هو مش عايز دي، لابد أن يلجأوا إلى حيل ليصدوك، لابد. يعني هيسيبوك كده تقول حلال وحرام ورايق، ولا حد يعرضك ولا حد يقول لك ولا تتضايق ولا وما تبطل ازاي، ومع عايزينك تقلع عن هذا. ولذلك يلجؤون إلى تشويه صورتك، فهو أسهل عليهم من إبطال الحجج. يعني دايما اللي مش عاجبه حرام وحلال ومش عايز يعمل يلجأ إلى تشويه صورة الداعي إلى الله والمصلح، يشوه صورته لأنه مش عنده إجابة للحجج والآيات والأحاديث، فبيلاقي إن دي أسهل عليه. تعالوا قول له النهارده مثلا الربا حرام والاختلاط كله في بعض ده ما ينفعش وهذا لا يجوز. يقول لك يا عم لما تشوف فلان اللي بيقول لك كذا وكذا، ما يشوف نفسه، مش عارف هو عامل ايه وزوجته عامله ايه حوارات كده يعني. يا عمي انا هو بيقول لك انت بتعمل حرام، كونه هو واقع في المنكرات هذا لا يخصك في شيء. اجب عن سؤاله، هو بيقول لك انت اللي بتعمله حرام، عندك اجابه؟ مالكش دعوه بسلوكه، مالكش دعوه باخلاقه، هو هيتحاسب، مالكش دعوه انت. ولذلك هؤلاء دائما يلجؤون الى تشويه الصوره لانها اسهل عليهم من ابطال الحجج. هيروح فين من كلام الله وكلام النبي محمد؟ مش عارف يروح، فيلجؤون الى هذا. طب مش عاجبه الكلام ده، يبدا ينهرك ويزجرك ويتخانق معاك وشده، ما هو مش عارف يحل المشكله. ما انت بتقول له قال الله كذا وهو واقع في المنكر ده. يا ابن الحلال ما ينفعش، انت كده واكل حقوق الناس وكده انت ظالم وبتغش الناس، ما ينفعش. ممكن يتخانق معاك، نعم، ما مش عنده حجه. ابراهيم عليه السلام خليل الرحمن، اتعبدون ما تنحتون، ينفع؟ والله خلقكم وما تعملون. طب ردوا عليه، قالوا ابنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم. يعني هي دي الإجابة؟ انظر إلى كلام الله موسى مع فرعون، قال فرعون وما رب العالمين. بيسأل موسى، قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. قال لمن حوله ألا تستمعون؟ قال ربكم ورب آبائكم الأولين. طب رد عليه حجة بحجة. قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون. دي الرد على الأسئلة. رد عليه قال له إيه؟ قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون. جاوب. قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين. ما هيروح فيه؟ مش عنده إجابة، مش عارف يدفع حجة بحجة، مش عارف يقنع، مش عارف يطلع من المنكر، عايز يستمر في الحرام. فيلجأ هؤلاء إلى تشويه صورتك حتى يصدوك، حتى ينفروك فلا تفعل. إياك أن تفعل، فهذا أمر في غاية الخطورة، أن تتراجع وأن تتكاسل لأجل أنك تسمع أن فلانا يقول كذا أو يقول كذا، لا تفعل. فربنا سبحانه بين لنا الطريق في كتابه واضحا جليا، فنسأل الله عز وجل بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا وإياكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم. الحمد لله رب العالمين حمد عباده الشاكرين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين ورحمة الله للعالمين سيدنا محمد. أما بعد، فيا أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما زال حديثنا مستمرا
مع بعض الأمور التي تصد الدعاة وتصد الآمرين بالمعروف والناهين عن المنكر عن الدعوة إلى الله عز وجل. أنت داع إلى الله عز وجل في مكانك، في مكانك، كلنا دعاة، وليست الدعوة مقتصرة على من يلقي درسا أو خطبة، ينبغي أن نتفهم هذا جيدا. إن مما يفعله هؤلاء الصادين ليصدوا الناس عن الدعوة، لينفروهم، أن يتهموا الدعاة ويتهموا المصلحين بحب الظهور، بحب السيادة، بحب القيادة، عايز يظهر. يقول لك فلان ده بيقول قال الله وقال الرسول، عايز يظهر، عايز الناس يقولوا طب ماشي، ده داخل ايه في الموضوع، في الحلال والحرام، قال الله وقال الرسول، ايه داخله؟ هذا اتهام لتتراجع. انظر لقوم نوح، بيقولوا ايه؟ ما هذا الا بشر مثلكم. عايز ايه؟ يريد ان يتفضل عليكم، عايز يظهر وبين احسن منكم، بس هي دي كل المشكله. شوفوا بيقول ايه. كثيرا ما نقع في هذا الامر في حياتنا، فلان بيقول لك انت غلطان في كذا وكذا، اتعاديه وتكرهه. طب عالجت اللي عندك اللي لفت انتباهك له؟ لا، هو عايز يظهر، يريد ان يتفضل عليكم. انظر لقوم موسى، هؤلاء الذين ارسله الله عز وجل اليهم ليأمرهم، لينهاهم، وتكون لكم الكبرياء في الأرض. بيقول لسيدنا موسى وهارون انتوا جايين عشان الناس تقول لكم حاضر ونعم، عايزين تظهروا، جايين من أجل هذا. أجئتنا لتلفتنا عما وجدنا عليه آباءنا وتكون لكم الكبرياء في الأرض، جايين عشان كده؟ فهذه الحجج واضحة، وما يقال منذ سنوات وما يقال الآن، بس بتختلف في الأسلوب وفي الطريقة، لكن هي واحدة. كل الحجج التي قيلت من قبل في العصور السابقة مع أنبياء الله عز وجل وما يقال الآن في الجديد، تختلف الطريقة، الكلام، أسلوب، بس واحد. فيدفعون الناس إلى أن يصدوهم بهذا الكلام. فينبغي أن تنتبه، فلا تتراجع ولا تتوانى ولا تتكاسل. أيضا بيقولوا إن الناس لما بتؤمر معروف وتنهى عن المنكر بيؤدي إلى تخلف الأمة. يعني كل المشاكل اللي بتحصل دي عشان انتوا بتقولوا حلال وحرام وانتوا اللي عملتوا وسويتوا. كان هذا يقال من قبل إذا جاءتهم الحسنة، فإذا جاءتهم الحسنة قال لنا هذه، وإن تصيبهم سيئة، تجيلهم مصيبة ولا أزمة ولا نكبة، يطيروا بموسى ومن معه، يتشاءموا به. وإن تصيبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله، وإن تصيبهم سيئة يقولوا هذه من عندك، يعني بسببك أنت يا محمد، انت اللي جبت لنا الفجر والمصايب عشان انت بتقول قال الله وقال الرسول والكلام ده، انت السبب في هذا. بيقولوا هذا في كل العصور. هل رأيت أحدا ينظر إلى ظاهرة اجتماعية يناقشها يقع الناس فيها في الحرام فينصح الناس ويطرقونها؟ هذا لا يفعل. إنما يأتون بالمصلحين يشوهوهم، يتهموهم أنهم يفعلون كذا وكذا وهم سبب المصائب والنكبات إلى غير ذلك. ولذلك من تلبيس إبليس أن لبس على بعض الدعاة واقتصر على قضية الذكر والصلاة والصوم والعبادة والحياة الخفيفة دي. أي دين وأي شريعة تقول أنك ترى المنكر ولا تنكره؟ كيف؟
اللعنة جاءت لمن قبل بسبب هذا الأمر. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه، لبئس ما كانوا يفعلون. أمر في غاية الخطورة. وأنجينا الذين ينهون عن السوء. ينهون عن السوء. فإياك يا عبد الله أن تتوانى أو تتكاسل أو تتراجع أو تتخلف لأجل ما تسمعه، لأجل نقد كلام الناس. هذا الكلام وهذا الانتقاد الذي يصدك، انظر إلى أكثر أحوال الناس الآن. كثير من الشباب الآن لا يستطيع أن يتزوج. ليه؟ بسبب بعض الأعراف التي وضعها الناس. لابد من 1 و2 و3 و4 و5 و6 و7 و8 و10. لابد. وبشكل ازاي؟ نبالغ في المظاهر بالدين، استلف وكذا وكذا. ليه؟ الخوف. هيقولوا ايه؟ قضية هيقولوا ايه؟ قضية ينبغي أن نقف عندها. الخوف من الانتقاد، وأن الله عز وجل عالج لنا هذا في كتابه وبين لنا النبي صلى الله عليه وسلم. من التمس رضا الناس بسخط الله سخط الله عليه وأسخط عليه من أرضاه من خلقه. فنسأل الله عز وجل بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا وإياكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم رد المسلمين إلى دينك ردا جميلا. اللهم رد المسلمين إلى دينك ردا جميلا. اللهم رد المسلمين إلى دينك ردا جميلا. اللهم لا تدع لنا في يومنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا كربا إلا فرجته، ولا ضالا إلا هديته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا غائبا إلا رددته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم وأقم الصلاة.